سمعتي اخويا؟ سير ركز اخويا على قرايتك، راه قرايتك اخويا باش كتميز. اي اخويا مليت ان شاء الله الضرب، شد غير الباك بعدا ديالك، فهمتيني، ودير واحد التخصص ديالك ديك الساعه دير شي حاجة في الانترنت ولا هذا، متفق معك. ولا الا كنتي انت دابا مثلا بغيتي دير شي حاجه، غير هو ما تحاولش، خلي قرايتك هي اول حاجه، عاد الفلوس تيجيو من بعد. ماشي تركز في الفلوس في الاول، حيت الا ركزتي في الفلوس في الاول انت ما ضامنش اخويا هذا الوقت كيفاش غادا. انت خويا عايش في واحد الحكومة اللي او عايش، باش نشرح لك اخويا، انت عايش في واحد la géopolitique اللي هي كل مرة شي يخرج لنا في هذه البلاد. غدا اخويا يقول لك اخويا حنا ما بقيناش هاد الناس ديال الانترنت، حنا ما عندناش ما نديرو بهادشي، قطعوا عليك الخط الانترنت. ايوا سير انت اش غدير ديك الساعه؟ تمشي لتايلاند، انت تمشي لنيمار، تمشي انت سير لبالي ولا، فهمتيني؟ وماشي كلشي قادر انه يخرج على برا ويعيش على برا ويرتاح انه يعيش على برا. مني وجبد، انا ما نقدرش نعيش على برا ومتاحه ليا l'occasion نعيش على برا. اخويا انا تيعجبني البلاد، تيعجبني ندوز حدا السوق ونسمع الخضرة ونسمع، فهمتيني؟ انا هذا النوع، انا التربة ديالي خصني نبقى في المغرب، يعني ما تقدرش تضمن. فهنا خصني نلعب ذكي، يعني خصني نخدم على ال offline ونخدم على الاونلاين، ماشي تبقى شاد ليا في الاونلاين، باغي دير يوتيوب باغي. شوف اخويا الشباب راه ما تيبقاش دابا بحال مثلا هاد الناس اللي كيجيو تيجي لك يوتيوب وهذا شباب حماس وهذا. اخويا راه غدير وليدات، غادي يضربوك في راسك، غتمشي للدار الفريع، غادي تبدا تتشرف، l'énergie غتقال، واش غدير؟ اش غدير ديك الساعه؟ واش فهمتيني؟ يعني اخويا تيخصك شي حرفه، تيخصك شي حاجة اللي ترجع ليها، شي حاجة اللي بتدوم ليك، وشي حاجة اللي تورثها لولادك. احسن حاجة هي دير شي حاجة اللي تقدر تورثها لولادك. شي اليوتيوب وداك الشيء مزيان، ماشي مزيان. انا من الناس اللي كانوا تيديروا يوتيوب وهذا، وانا كنعاود لك دابا راه حيت هذا الجيل كامل ديال اليوتيوب راه جاي يتابعني، ما كاينش جيل تابعني. شوف اخويا داك الشيء راه ما تيدومش، كون ارتاح، فهمتيني؟ وديك المسالة كنت واحد المرة تنقول انه من ال passive income، كنت تنقول من ال passive income دير chaîne في يوتيوب، لانه ملي كتعمر بالفيديوهات كتبقى تدخل واخا ما كديرش في خطا. ال chaîne ديالي دابا اقسم بالله ما تدخل شي ريال، 4 المليون ديال les subscribers تدخل حتى ريال دابا، يعني ما كاينش داكشي ديال ال passive income. هذيك هي هضره كنا كنسمعوها وطيقناها، ما كايناش. شوف شحال من فيديو عندي، سير رجع شوف la chaîne، تندخل منها ريال دابا. باش نقول لك هذه المسالة هذه اخويا، ان هاد الناس هادو اللي مركزين على اليوتيوب وكتلقاه مسافر هنا وتيخسر الفلوس هنا وعايش بهذيك، من غير ان الشوهه وهذاك الشيء الله يسهل ليه. انا كنهضر لك على الناس اللي مثلا كيديروا واحد المحتوى، داك الشيء راه ما غيدومش، كون على يقين اخويا. ونعطيكم ثاني واحد، واخا نمشيو نعطيكم واحد المثال قبل ما نسالي هاد l'appel، لانه تابعني واحد السيد. هاد السيد هذا، انا هاد السيد، هاد اليوتيوبر هذا اللي غنوريكم دابا، هاد اليوتيوبر اللي غنوريكم كنت نتابعو ايامات السيبر. ملي تنقول لك ايامات السيبر يا اخي، يعني يمكن بعدا فيكم اللي باقي ما تزاد. وها حتى هو شوق عليه. هذا بالنسبة لي كان هو نقدر نقول لك الاب الروحي ديالي في هذوك les lives اللي كنت ندير وهذا الحماق اللي كنت ندير. فكان هذا السيد من الناس اللي ملي كتسمع كريس بريلو وظف كريس بريلو بحال امير راغب في 2015 و 16. ها انت كريس بريلو ده. Check this out. ها كريس بريلو ولا كيدير في 8 شهور تيدير 710 les vues. هذا خويا اللي كان تيضرب الملايين ديال les vues. هذا كان ماشي هذا، هذا كان تيضرب الملايين les vues. هذا كان تيحط فيديو كيتفرقع في ال IT، تيقول شي هضره، شي تيدير شي review تقلب الدنيا. وفينا هو دابا؟ ولا دابا تيضرب 710 في سميتو، يعني يكون عايش من هاد la chaîne كون راه كلا، كون راه ضربوا الضو وهزوا الماء. يعني اخويا هادشي ديال الاونلاين ديال السوشيال ميديا ما تثقش فيه، ما تثقش فيه. والناس راه معاك اليوم وغدا ما معاكش. انا نقول لك ما تطيقني الناس اللي باغيين يديروا يوتيوب وهذا، شوف les fans وتخرج وتيحماقوا عليك وكتحس براسك انت واعر، يكفي تخرج لك عا شي حاجة مشيتيها المعلم لا تساوي، ما تبقى تساوي حتى شي حاجة وما باقي تسوى حتى شي حاجة. كنقول لك والمغاربة راه دغيا تينساو. باش نقول لك شتي اليوم راه انت هو كريس بريلو، فهمتيني؟ غدا ما بقيتي تساوي والو، دغيا ينساوك. ما نقول لك. فلهذا خويا رجع للمعقول الصحيح، قرايه، نمشي نقرا، نوجد راسي، نوجد نعمر مخي. باش اخويا حتى نهار اللي ما بقاش ميسر ليا الله في داك الشيء، عندي واحد ال bagage بعدا، حتى اللي درت فلوس نعرف نجيريهم. الفلوس راه ما تيتجيريوش بالاميه. باش نقول لك، ملي تنقول لك الاميه، ماشي هي ما تتعرفش تقرا وتكتب، لا. الامية راه كاينه، الامية راه فيها بزاف ديال المعاني. يعني هذوك الفلوس كاع جمعتيهم في يوتيوب وانت امي، راه ما غاديش تعرف تجيري هذوك الفلوس، غيمشيو ليك. فلهذا الانسان يحاول انه يثقف راسو شي شويه باش يقرا. وانا نقول انت ننصح للشباب، سيروا تقراو الاخوان، قرايتكم راه هي الاولى. هادشي راه هي ثانوي. وباز لكم انكم تزاديتوا في هذا الوقت، وحق الله، لان المغريات كثيره، المغريات كثيرة جدا. انا بنتي ذاك النهار جات قالت لي: بغيت بابا نكون youtubeuse. قلت لها: ديري يوتيوب؟ اش بغيتي ديري لنا في هذا اليوتيوب؟ وسيري الله يتوب عليك، ما كاين لا يوتيوب لا والو، سيري تقراي. والله العظيم هكا. قلت لها: واخا، اش بغيتي ديري لنا في هذا اليوتيوب؟ ما قلت لها: وسيري الله يتوب عليك، الله يتوب علينا وعليك. انا راه ملي تنبان في يوتيوب راه كندير شي حاجه، كنعطي شي حاجه. او ما كون كنت انا مصرفق كون راه درت انا بنتي محتوى، وبنتي اللهم بارك عطا الله ما نديروا بها المحتويات، ولكن داكشي ما خدامش. لا يصح الا الصحيح، القراية هي الاولى. انا كنهضر معكم كأب، انا دابا ماشي تنهضر معكم كأخ، انا تنهضر معاك كباك، كبات، ونقدر نكون باك نيت، كبات يعني عنده وليدات. وهذا انا ولادي راه تيمشيو يقراو، راه ما عنديش انا داك الشيء يوتيوب وسيري ديري اليوتيوب وباني في اليوتيوب. تباني في اليوتيوب ما عنديش مشكل، عندك محتوى مرحبا، ما عندكش سيري تكمشي. بقى يجيب يا فمو وشاد ليا اللغة واللي جا وشدي في هذا وشدي هذا وطلعي في التيك توك مع هذا وهذا، ديك التخربيقه ما عنديش. ايوا هادشي. المهم قنعناه، حاولنا نقنعوه. يلا الاخوان، ان شاء الله غدا ان شاء الله نجاوبكم على الاسئلة ديالكم. خدينا من الوقت ديال واحد الاخ في ال consulting بزاف. نشوفكم ان شاء الله في فيديو قادم. يلا سير الله يسر، تبارك الله عليكم وشكرا لكم، والله يدوز هذا العام على خير، وحق الله العظيم. يلا الله.